حوضك
وزوجته. رواه أحمد. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: متى كنت نبيا؟ قال: وآدم بين الروح والجسد. رواه أحمد. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. رواه أبو داود. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. رواه الترمذي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. رواه البخاري. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. رواه مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي أنت الدري أنت إمام الحضرة سلطان والغيبي. يا أيها النبي أنت الدري أنت إمام الحضرة سلطان والغيبي. هذا برسول الله حبات شفوع بأحسن قبول ومن فيها مرتاح. ألا يا رسول الله إني مقصر وأنت على علم من قصدي ومطمعي. يا أيها النبي أنت كوكب الدري أنت إمام الحضرة سلطان والغيبي. يا أيها النبي أنت كوكب الدري أنت إمام الحضرة سلطان والغيبي. ألا يا رسول الله أتقال كبيري فقمت به حاتما والقطب في مجمعي. ألا يا رسول الله خذنا بهماتي سقيني ماء ماني وإن عزم الجاعي. يا أيها النبي أنت كوكب الدري أنت إمام الحضرة سلطان والغيبي. يا أيها النبي أنت غيث يا الله قلوب ما يسألون فالتدين في الفرام لسان قادر عن السمع شهد شوق الصلاة بدر العين ما يدرك ظهر من بين ظهر من بين مرفوع كسر يقف وهابي محمد صلاة البريد محمد صلاة البريد. أنت إمام الحضرة سلطان والغيبي. يا أيها لو كان شعبك في الأمة تقنيس مالها بيخرب اربح فيك يا الله مغرور من أكبر غيره الأرض كلها
الدري أنت إمام الحاضر سلطان والغيبي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. رواه الترمذي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، قال: تقوى الله وحسن الخلق. رواه الترمذي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. رحمة الأنسيات في سورة أحمدا فكانت رسول الله لأيدي مرجعين أبدو به وأمان يبدو بجاهل يسمى به البخت إلى أعلى مرفعين. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. أعوذ بك ربي من كل داء ذاتي ومن عذر قد أتى بأسماع مصنعي. أعوذ بربنا من شر ما خلق ومن شر غاسق بلغ من مدفعه. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. صل مني يا سلام على بغيات الكرام محمد خير الأنام نبينا المنجاة. بسم الله الرحمن الرحيم. جمعيتنا رأت الوجود في ذكرى أعظم موجود. جمعيتنا سميت بالعلاوي لإحياء التراث الصوفي. جمعيتنا برزت للوجود ومؤسسها خالد يعلم الوجود. جمعيتنا أتت للجميع بالحوار والتقارب يا سميع، ولكل فرد أراد التشجيع. فهل فيكم من مستطيع؟ فهل فيكم من مستطيع يزور الفقير والموزع وكل مسكين فقد العزة؟ فمرحبا بمن أراد التجديد. فمرحبا بمن أراد التجديد ورمى تقليد مسافة بعيدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.